السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. منگل کے دن یہ دعائیں لازمی پڑھیں. میرے پیارے دوستو، آج میں آپ کو ایسی دعائیں بتانے جا رہا ہوں، جو بھی ان دعاؤں کو پڑھے گا اللہ پاک ان کے غم، درد، تکلیف اور ہر قسم کی پریشانیوں کو ختم کرے گا. لہٰذا ان دعاؤں کو ایک مرتبہ ضرور پڑھ لیا کیجئے. وہ دعائیں اس طرح ہیں: یا ملک یا قدوس یا سلام، استغفر اللہ ربی واتوب الیہ، يا ذا الجلال والإكرام، يا عزيز يا جبار يا متكبر، لا إله إلا الله محمد رسول الله، إن الله على كل شيء قدير، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم، لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم، يا رحيم يا رحمن، يا جار المستجيرين، يا ولي المؤمنين، يا صاحب كل غريب، لا إله إلا الله والرزاق يا الله، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، اللهم اغفر لي وارحمني، سبحان الغني العظيم، هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل، يا وكيل يا كفيل، وارزقنا وأنت خير الرازقين، اللهم ارزقني، سبحان الله وبحمده، اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، اللهم اغفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك، اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك، فإنه لا يملكها إلا أنت، اللهم اغفر لي وارحمني، واهدني وعافني وارزقني، اللهم اغفر لي ذنبي، ووسع لي في داري، وبارك لي في رزقي، اللهم قنعني بما رزقتني، وبارك لي فيه، واخلف علي كل غائبة بخير. الحمد لله رب العالمين، إنا لله وإنا إليه راجعون. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم، إنك أنت السميع العليم، اللهم إني أعوذ بك من الغم والحزن، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا عزيز يا جبار يا متكبر، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله، ولا منجا من الله إلا إليه، الله الله ربي لا أشرك به شيئا. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، صلى الله على سيدنا محمد، حسبنا الله ونعم الوكيل، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، سبحان الملك القدوس، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم،
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا حول ولا قوة إلا بالله، أستغفر الله ربي وأتوب إليه، أستغفر الله الذي لا إله إلا هو، إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه، أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. يا باسط يا فتاح يا حنان يا منان يا حل المشكلات، ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير، يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله، يا الله يا فتاح يا خالق يا قابض يا مالك يا باسط يا رزاق يا عليم يا عليم يا حليم يا كريم، يا خالق يا بارئ يا مصور، يا الله يا حي يا قيوم بحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم، يا ذا الجلال والإكرام، يا الله يا رحمن يا رحيم، يا عزيز يا جبار يا متكبر، يا الله يا رحمن يا رحيم، ادل ما لكم مستقيم بحق إياك نعبد وإياك نستعين، ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطان من لدنك سلطانا نصيرا، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين، اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، أستغفر الله، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت، وهو حي لا يموت وهو على كل شيء قدير، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا، الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز، وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون، ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله، أشهد أن الله على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم،
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. أستغفر الله. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي خلقي وطيب لي كسبي وكنعني بما رزقتني ولا تذهب قلبي إلى شيء صرفته عني. توكلت على الحي الذي لا يموت. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. اللهم واقية كواقية الوليد. اللهم اغفر لي واهدني وارزقني وعافني. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
يا واحد يا أحد يا واجد يا جواد انصحنا من ركب نفحة خير إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب الشديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. اللهم صل على محمد وأوصله المقعد المقرب مقعد المقرب عندك يوم القيامة. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له. اللهم صل على محمد في أول كلامنا. اللهم صل على محمد في أوسط كلامنا. اللهم صل على محمد في آخر كلامنا. اللهم صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فغدا ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. ويشفي صدور قوم مؤمنين وشفاء لما في الصدور. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة ورحمة للمؤمنين. وإذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. اللهم عافني في بدني. اللهم عافني في سمعي. اللهم عافني في بصري. لا إله إلا أنت. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله له الملك وله الحمد. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. إله واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء
من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. إني أسألك لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل يا عزيز يا جبار يا متكبر يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا فتاح يا خالق يا قابض يا مالك يا باسط يا رزاق يا عليم يا الله يا رحمن يا رحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. يا الله يا رحمن يا رحيم دلي ما ركض مستقيم بحق إياك نعبد وإياك نستعين. ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم وعنت الوجوه للحي القيوم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله إن الله على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. يا رحيم يا رحمن يا جار المستجيرين يا ولي المؤمنين يا صاحب كل غريب لا إله إلا الله سبحان العزيز الغني لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم اغفر لي وارحمني فالله خير الحافظ وهو أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. أستغفر الله لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش الكريم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل يا وكيل يا كفيل وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين
توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به، فإنما حسابه عند ربه، إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم إني أدعوك الله، وأدعوك الرحمن، وأدعوك البر الرحيم، وأدعوك بأسمائك الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم، أو تغفر لي وترحمني. اللهم إني ضعيف فقو في رضاك، زعفي وخذ إلى الخير بناصيتي، واجعل الإسلام منتهى رضاك. اللهم إني ضعيف فقوني، وإني ذليل فعزني، وإني فقير فاغنني، يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حنان يا منان يا حل المشكلات، رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب، يا الله يا الله يا الله، يا فتاح يا خالق يا قابض يا مالك يا باسط، يا رزاق يا عليم يا حليم يا حليم يا كريم، يا خالق يا بارئ يا مصور، يا الله يا حي يا قيوم بحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. يا ذا الجلال والإكرام، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، إن عذابها كان غراما. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى، سبحان القائم الدائم، سبحان الحي القيوم، سبحان الحي الذي لا يموت. رب اغفرني ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيره، أستغفر الله ربي وارحمني. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. لا إله إلا الله محمد رسول الله، أستغفر الله. صلى الله عليك يا نور، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. سبحان الملك القدوس، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيره. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين.
أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. سبحان الحي الذي لا يموت، رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيره. أستغفر الله ربي وارحمني، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. لا إله إلا الله. سبحان الرحمن الرحيم، سبحان رب العالمين، سبحان الجبار المتكبر. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. يا حي يا قيوم، يا حي لا يموت، يا حي لا إله إلا أنت، يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيره. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وقعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. أشهد أن الله على كل شيء قدير. ويشفي صدور قوم مؤمنين، وشفاء لما في الصدور. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، وإذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم وبحمده، ولا حول ولا قوة إلا بالله. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي، اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبي، ورحمتك أرجى عندي من عملي. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، وأبوء لك بنعمتك علي، وأبوء لك بذنبي فاغفر لي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حنان يا منان يا حل المشكلات. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا مصور يا الله يا حي يا قيوم بحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا عزيز يا جبار يا متكبر. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم. رب إني لما أرسلت إلي من خير فقير. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحانه وتبارك الله رب العرش الكريم. سبحان الملك القدوس. سبحان الله رب العرش العظيم. سبحان الله العظيم وبحمده. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. يا وهاب أبني من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت الوهاب. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت. يا حي لا إله إلا أنت. يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. رب ادخل لي مدخل صدق واخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني. سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب. اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اللهم لك الحمد كما أنت أخلق فصل وسلم على سيدنا محمد كما أنت أخلق وافعل بنا ما أردت أخلق وأنت أهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم إني أدعوك الله وأدعوك الرحمن وأدعوك البر الرحيم، وأدعوك بأسمائك الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم، أن تغفر لي وترحمني. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، والعصمة من كل ذنب، والغنيمة من كل بر، والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لي واهدني وارزقني وعافني، أعوذ بالله من ضيق المقام يوم القيامة. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، اللهم إني وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم اغفر لي وارحمني
وعافني وارزقني. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. أفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. اللهم إني أعوذ بك من البخل والجبن وأعوذ بك من سوء العمر وأعوذ بك من فتنة الصدر وأعوذ بك من عذاب القبر. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم استر عوراتنا وآمن روحاتنا. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله العلي العظيم. تبارك الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم ورب الأرضين وما بينهما والحمد لله رب العالمين. عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. اجعلني في جوارك من شر كل ذي شر ومن شر الشيطان الرجيم. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. آمن الرسول بما أرسل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته.
رب إني لما أرسلت إلي من خير فقير. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم إني أدعوك الله وأدعوك الرحمن وأدعوك البر الرحيم وأدعوك بأسمائك الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم أو تغفر لي وترحمني. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إني أعوذ بك من القسوة والغفلة والعيلة والذلة والمسكنة وأعوذ بك من الفقر والكفر والفسوق والشقاق والسمعة والرياء وأعوذ بك من الصمم والبكم والبرس والجنون والجذام وسيء الأسقام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا عزيز يا جبار يا متكبر. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وسلم. اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا محمد. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم اجعل أول هذا النهار صلاحا وأوسطه فلاحا وآخره نجاجا. أسألك خير الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. لا إله إلا الله الحي القيوم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. رب أنزل لي منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. سبحان الله وبحمده لا حول ولا قوة إلا بالله. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أعلم أن الله على كل شيء قدير.
وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله العظيم الحنيف. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد كما تحب وترضانا. اللهم صل على محمد وأوصله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حنان يا منان يا حل المشكلات. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب. يا الله يا الله يا الله يا فتاح يا خالق يا قابض. يا مالك يا باسط يا رزاق. يا عليم يا عليم يا حليم يا كريم. يا خالق يا بارئ يا مصور. يا الله يا حي يا قيوم بحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. يا ذا الجلال والإكرام يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.